سمي راسك ملك التوقعات ولا باحث في كرة القدم ولا اللي بغيتي، ولكن الكتاب اللي غتقراه بيديك غدا قدام الله غتكون مكتوبة فيه قمار، ما كاينش كيفاش تبدلها. فيه ذنب اللي من كبائر الذنوب اللي كيتبلى به ما عمرو يربي الريش، كيهز رجل كتغرق ليه الاخرى، اللي بسبب هاد البلية كيولي شفر، كيولي نصب، المهم يدبر باش يقمر، كيخسر عائلته، كيخسر صحابه، حتى واحد ما كيبقى يثيق فيه. واخيب حاجة هي كيخسر دينه. واش عرفتي النفسية ديالو كي كتكون؟ هو عاطي رزقه وعقله ونفسه لواحد اللعابه كيجريو بكره في ال terrain. كتبدا بالضحك وكتسالي بالندامه. الرسول صلى الله عليه وسلم قال: ان رجالا يتخوضون بمال الله بغير حق فلهم النار يوم القيامه. ربي عطاك رزقك باش تعيش به، باش تقوى به على الطاعة ديالو، ماشي باش تمشي تخسرو في التخربيق. من دابا supprimer كاع les applications ديال هاد الزبل، وبعد على كاع العشرين اللي غيجروك لهاد الطريق، ولا غتبقى تغرق نهار ورا نهار، وملي تبغي تحبس تلقى حياتك سالات.